وثاني واحد السيدة حتى هي كتعاود نفس المعاناه، قالت لك انا عكوزتي ما عندهاش معايا، هكا لله في سبيل الله ما عندهاش معايا، و en plus قال لك عندها ولد واحد هو اللي انا مجوجه. المهم قالت لك سكنت معنا، انا ما عندي حتى شي مشكل، لان كتقول هي انا كون امي مثلا تكون بوحدها غنبغيها تسكن معايا، يعني قالت لك انا متفهمه هذه القضية هذه، ساكنة معنا. ولكن قال لك طاغية ديما معصبة، ديما كتجاوب في شكل صباح الخير ما كترداش، كاعيه بحال قالت لك ما فهمتش. المهم قالت لك بدات كطغى شي شوية، قالت لك ولات كتشكي كاع الراجل، مشات بعيد شي شوية لا والو. قالت لك المهم قالت لك وانا باش نشرح لكم، انا راجلي عنده واحد الخدمة تاجر كيبيع وعنده تبارك الله الفلوس وكيكون عنده الكاش بزايد، فقالت لك انا كيخبيه ديما عندنا في الدار في البيت بالضبط ديالنا. وشنو داير حيت حنا النوع اللي كيجي عندنا الضياف وكيجيو الناس وكيكون عندنا البراني في الدار وهذا، فقالت لك داير واحد الكاميرا في البيت عندنا، ما عارفه حتى واحد، عارفه غير انا وهو كاميرا. المهم قالت لك واحد الصباح فقت، قالت لك حتى كنحس، قالت لك من جلست بحال هكا وجريت شعري لعندي، قالت لك كنجر شعري من هنا كنلقاه مزيان، كنجرو من هنا كنلقاه قصير، شعري بحال مقطع. قالت لك انا ما فهمتش، قالت لك نط الحمام كنقاد شعري وبصح كيبان لي شعري مضروب منه، ما فهمتش علاش شعري مضروب منه. قالت لك ولكن من رجعت للفراش لقيت شعري كاين تما، يعني ماشي ضربوه وداوه ولا شي حاجة، شعري كاين تما. شنو غندير في نظرك؟ ليش غترجع تشوف الكاميرا؟ قالت لك رجعت للكاميرا باش نشوف شكون اللي دخل وضرب لي شعري وخرج، شي واحد مغدد داكشي. قالت لك دخلت للكاميرا، عندنا الكاميرا في هذاك النهار الاول النهار الثاني، قالت لك كندخل الكاميرا يلاه بدات بسم الله، كندخل كنشوف شكون اللي في نظرك دخل، قطع عليها الشعر مو. قالت لك دخلت هكاك غدا بشوية انا ناعسه، قالت لك دارت طرق وخرجت ثاني. ويلي ويلي ويلي. قال لك انا هبطت الفيديو عندي في التليفون، مشيت لعندها عاوتاني، خرجت قال لك ان شيئا لم يكن، صباح الخير صباح الخير، قال لك باقا منفخه اللي فيها. تا بقيت انا وياها وانا نقول لها الحاجة اجي نوريك واحد الحاجة، قال لك وريتها تقطيعه ديال الشعر، الفيديو اللي قطعت لي الشعر. قالت لك ديك الساعة ما عرفت باش تبلات، قالت ما عرفت باش تبلات، قالت لي عويناتها صغيورين كبروا، عرفتي. وهي تقول لها ايوا راه انت وانا تتعصبيني وانت قلبتي ولدي عليا. المهم قال لك بغات تبرر هذاك الشيء اللي دارت، ولكن راه داك الشيء ما خدامش. قالت لها شوفي من اليوم ثقار غادي تعامليني مزيان، ولا والله العلي العظيم ايتا هاد الفيديو غنوريها لولدك وغنصيفطها لخوتك وغنصيفطها للعائلة وغنحطها في اليوتيوب وغنحطها في التيك توك. قالت لي وهي تجمد جمدت. قالت لك ذاك النهار دوزاتو كله ساكته، لدرجة قالت لك جا ولدها الوالدة مالك؟ لا والو بس ولدي. قالت لكم من ديك النهار وليت كنقول لها صباح الخير، كتقول لي صباح الخير بنتي، كي دايرة؟ الله يرضي عليك بنتي، جيتي زوينة الله يرحم لك الوالدين بنتي، الحاجة تاكلي اييه الله يرضي عليك بنتي.